عليكم الحبيبات ديالي، كنتمنى تكونوا على افضل خير وبخير. المهم البنات كما كتشوفوا معايا الفيديو ديال اليوم غنهضروا على طريقه كيفيه كيفاش اننا حنايا نصاوبوا الرمان باش يكون صالح اننا للاستعمال، باش ناخذوه ونبقاو نخلطوه مع الحنه ديالنا بطريقه سهله. المهم البنات كنشدوا الرمانه كما هذه، كنحيدوا ليها هاد الجوف ديالها هكا، كنقشروها كما هكا بالطريقه هذه باش نحافظوا على قشور الرمان يكونوا صالحين بحال هاد الطريقه هذه هكا، باش ملي نقطعوا الرمان ديالنا يكون سهل بحال هاد الطريقه هذه. ناخذ رمانه بحال هذا الشكل هذا، تنحيدوا لها هذاك القلب ديالها وكنحافظوا بهاد القشور هادو هما اللي غنستعملوا باننا حنايا نديروهم في الحنه. شوف تبارك الله معايا هاد الرمانه حتى تبارك الله حسنا عندي هائله. كنحيدوا هاد الرمان هذا كنديروه في هنايا بهاد الطريقه هذه هكا. القشور هادو كنحتفظوا بهم لاننا غادي نستعملوهم من بعد. هكا البنات كناخذوا حنا هاد القشور د الرمان هنايا كما حيدنا داك الجوف ديال القشور ديال الرمان اللي حيدناو ليهم. الرمان ديالنا هذاك نحتفظوا به على جنب. المهم هذه هي الرمانه ديالنا اللي عندنا، كنحيدوها كناخذوا غير القشور ديال الرمان نحيدو علينا هاد الرمانه هذا لان مابقاش عندنا ما نديرو بها هذا هكذا. المهم البنات هنايا هما كتشوفوا معايا هنايا خدينا هاد القشور ديال الرمان هذا كما كتشوفوا معايا دابا غنشدو ونقطعو بحال هاد الطريقه هذه اللي كتشوفوا معايا هكا، وكنبقى نقطعو طريفات صغار كله طريفات صغار بحال هاد الطريقه هذه هكا، كيكون طريفات صغارين باش دغيا كيسهل علينا انه يبس لينا في الشمس. ولا تقدري انك تدخلي غير الفران يعني يدفى شويه، دخلوا داك الدفا ومن بعد ديري تحطيه في الهواء الطلق، عفوا الهواء الطلق باش دغيا يبس ليك اذا كنتي محتاجاه ضروري. هكا كنقطعوهم مربعات صغار بحال هذا الشكل هذا، حيت ملي كتقطعيه بحال هاد الطريقه هذه وكتحطيه في الشمس دغيا كيبس ليك، ماشي بحال ليله وكيبس كامل، يعني كيكون حتى ساهل في الطحين فاش كتبغي تطحنيه، يعني كيكون ساهل
حنا هنا من الاحسن اننا نتجنبو غير هاد الحبيبات هادو. هكا كنقطعو طريفات الرمان ديالنا بحال هاد الشكل هذا. هكا بهاد الطريقه هادي. فانا غنمسح هنا باش منديرونجيناش، وكنقطعو بحال هاد الطريقه هادي اللي عندنا. نقطعوه مزيان طريفات صغيورين. بحال هاد الطريقه هادي كتشوفو معنا. بحال هاد الطريقه هادي البنات كتشوفو معنا. هو الرمان قطعناه، من بعد ما نقينا الرمانه ديالنا وخدينا هذاك القشور ديالها ونقيناهم وقطعناهم طريفات صغار مربعات صغار كما كتشوفوا بحال هاد الطريقه هادي. هما كتشوفوا معنا بحال هاد الطريقه هادي، شفتوها صغيورين. كنشدوهم من بعد ملي كنقطعوهم، يعني ملي كنقطعوهم بحال هاد الطريقه هادي كتشديهم كتاخدي واحد البلاطو. بلاطو كيكون عندك واسع كما هكا، كما هاد الشكل هذا اللي عندنا. من بعد كتشديه كتحطي فيه هذوك القشور ديال الرمان اللي كاينين، كتشديها هكا وكتحطيه فوق كتحطيه في هذا البلاطو هذا اللي عندنا هكا. انا قلت لكم هنا من المستحسن الى هذا تقدروا تدخلوها شويه، ديروهم في الطاوه دخلوهم شويه للفران حتى كتدخلوهم ديك الدفا وديك السخونيه، تشوفوهم دخلتهم هذيك السخونيه. ومن بعد حطيهم في الهواء الطلق. كنحطوهم في الهواء الطلق كيباتوا، يعني حتى كتشوفيهم نيت نشفوا مزيان. عاد كتخرجيهم يعني كتشوفيهم يعني كيولوا قاصحين. انا كيكونوا قاصحين بحال هذا الشكل هذا. هانتوما كتشوفوهم مقرملين، يعني كيكونوا يعني تقدري انك الا درتيهم دغيا يتطحنوا عليك هكا. كنحطوهم في الشمس كيبقاو حتى كيتقرملوا مزيان في هذيك الشمس. كتشوفيهم انهم قابلين انهم يدقوا ليك هكا يطحنوا ليك في المولينكس ولا في المهرزه اللي عندكم. يعني كتدقوا حتى كيولوا بحال الغبره، ونتما يقدر لك انك نتيا تستعمليهم. يعني يمكن لك انك نتيا تستعمليهم هذا، يمكن لك انك نتيا تستعمليهم يعني باش تخلطي بهم الحنه ديالك. المهم البنات انا هنايا هاد الطريقه هادي انا ديجا درت لكم. انا هنا هانتوما البنات كتشوفوا الفرق. انا هنا ديجا درتو في الشمس يعني، ويعني دخلته الفران حتى تسخن شويه وحطيته في الشمس تقرمل. حطيته في الشمس يعني حتى تقرمل. ها هو كتشوفوا معايا يعني راه كاين باين لكم الفرق بيناتهم. هنا كنشدو واحد البواطه اللي كتكون عندكم يعني فارغه، يعني غير قابله للاستعمال، متقدروش كتستعملوها. عفوا انا الحديد هذا يعني ديجا خدمت بيهم باش نوريكم الطريقه كيفاش. كتاخدوا واحد البواطه كيما هادي
كتاخدو واحد البلاستيكه، هكا كتعملوها وسط هاديك البواطه اللي عندنا هكا على هاد الشكل هذا. ومن بعد كناخدو شويه من هاد قشور الرمان وكنخوهم هنايا على هاد الطريقه في هاد البواط هادي. قشور الرمان راه زعما راه صحيين، فيها بزاف ديال الفوائد. كاين اللي كيستعملها، كاين اللي كيستعملو في المعده، كاين اللي كيستعملو في بزاف ديال الحوايج وفيه بزاف ديال الفوائد. وهنا الصراحه حتى حنا كنستعملوه هنا فاش كنبغيو نخلطو الحنه ديالنا، يعني كنستعملوه. يعني الصراحه هو راه زوين بزاف، يعني كي صراحه انا هو اللي كنستعمل في الحنه ديالي بزاف. يعني الصراحه كيعطيك واحد اللون هائل الحنه. نتوما البنات كما كتشوفوا معايا كيعطيك واحد اللون زوين، اللهم بارك، زوين بزاف. هكا البنات هانتوما هنايا كنعمرو هاد البواطه اللي عندنا هكا مزيان، حتى كنعمروها مزيان. عفوا انا غنسرح هذا هنايا باش دغيا انه باش ندخلو الفران ومن بعد نحطو في الشمس. اولا تقدر ديروها نتوما هكا بحال هكا في البلاطو، ديروها غير هكا في البلاطو تحطوه في الشمس. والا قدرتو انكم تصبروا عليه مده طويله كتشدو هاد البلاستيكه هكا من بعد ما درتوه في وسط البلاستيكه هكا تسدو عليه في هاد البواط هادي صافي البنات. بحال هكا بحال هاد الطريقه هادي. ويمكن لكم اول يعني وقت ما احتاجيتوه يمكن لكم انكم تدخلوا للبواط ديالكم وتهزوا منها شويه ديال داك، يعني معلقه ولا جوج معلقات من هاد القطع هادي ديال الرمان اللي هي مجففه، وتحطوها في كاسرول مع الماء السخون وكتخلطيها مع القرنفل ومع اتاي ومع شويه ديال الزعتر. كديرهم في كاسرون، كدير شويه فيهم كاس ديال الماء او كاس ونص ديال الماء او حتى لجوج الكيسان، وكتخليه حتى كيغلي وكترمي فيهم هاد القشور د الرمان مع اتاي والقرنفل وكذلك الزعتر. كتخليهم يعني وحامضه كتقسميها على 4 وكترميهم وسط هذاك الماء المغلي وكتخليهم حتى كيغلاو مزيان وكيطلقوا مزيان. كيطلقوا هذاك المكونات ديالهم في هذاك الماء حتى كيبان لك الماء ولا مائل للسواد. ويمكن لك انك هذاك الماء من بعد كتشدي هذاك الماء كتصفيه في الصفايه، ومن بعد كتخوضي به الحنه ديالك اللي من بعد كدوزيها في الليباموس باش ما يبقاوش دوك الحبيبات ديال اتاي وهذا ما يديرونجوش في الخرينيه. وهكا البنات نقولوا اننا وصلنا الى نهايه الفيديو، وكنتمنى لكم امسيه سعيده. وما تنسوش ديروا لي الاعجاب وكذلك تشتركوا عندي بالقناه بالضغط على ابوني باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. وتهلاو في راسكم البنات، والى فيديو جاي جديد ان شاء الله. ودمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء.